الإخوان، السلام عليكم. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نشوفو واحد الكومبوزون سي تري امبورطون يعني sur les applications pneumatiques ولا les circuits pneumatiques. Donc في هذا الفيديو غادي نشوفو l'émetteur de pression et le réducteur de débit. Donc réducteur de débit دونك هو هذا دونك راه التصويره ما بايناش. دونك هذا هو الريدكتور دو ديبي. شنو كيدير؟ دونك كاينه ريدكتور دو ديبي اني ديريكسيونيل، كاينه بي ديريكسيونيل. دونك غادي نشوفو هاد لو رول ديال الريدكتور دو ديبي. دونك لو رول ديالو شنو هو، علاش كنديروه في لي زابليكاسيون بنوماتيك. دونك مزيان. دونك لو رول ديال هاد دونك بعدا غادي نشوفو السامبول ديالو ولا بلاتي نشوفو السامبول. دونك السامبول ديالو هو هذا. دونك عندنا واحد هنا. شنو هذا؟ هذا كامل كيتسمى ريدكتور دو ديبي، مي هذا بوحدو كيتسمى اترونغولور. هذا بوحدو كيتسمى اترونغولور. دونك مزيان. دونك هذا هو السامبول ديالو، عقلوا عليه هو هذا. الا بغيتي ترسم شي يعني ابليكاسيون فيها يعني تحكم في لا فيتيس دو سورشي او لا دونطري ديال الفيران، دونك كدير هاد ريدكتور دو ديبي. دونك مزيان. دونك نشوفو الفونكسيونمون ديالو اولا الفونكسيون. دونك limiter ou réduire la vitesse de débit dans un circuit soit hydraulique soit pneumatique. Donc soit hydraulique، انا عندي هاد الكور هذا الهيدروليك، مي غادي نشرحو لكم ان شاء الله حتى هو غادي نشرحو. مي يعني الحوايج اللي مشتركين بين البنوماتيك والهيدروليك راه باينين. دونك الريدكتور راه كاينه بنوماتيك كاينه هيدروليك. دونك حنا كنهضرو دابا على البنوماتيك. دونك لو رول ديالو ليميتي ou réduit la vitesse de débit dans un circuit pneumatique afin de régler la vitesse des actionneurs lorsque la charge est fixe. ملي كتكون عندك واحد لا شارج فيكس، انت باغي يخرج لك بواحد لا فيتاس، يعني هذاك الفيران يديبلاصا بواحد لا فيتاس اللي انت باغيها. دونك انت كتريغلا وكتحكم في ديك لا فيتاس ديال الفيران. دونك مزيان. دونك هذا هو السامبول ديالو، وهذا السامبول ديالو عقلوا عليه. وغادي نشوفوه دابا في واحد لابليكاسيون، يعني كيفاش اول حاجه كيفاش نتحكموا في لا سورتي اولا في لونطري ديال الفيران. دونك مزيان. دونك عندنا هاد لابليكاسيون هادي. دونك هنا واحد القضيه. دونك عندي هاد الديستريبيوتور هذا، ما عرفتش كيفاش ندير دوك السهومه، واش 4 سي. دونك غنخدمو هنا ب 4 سي 2 ونعتبروا دابا الفيران داخل. دونك الفيران داخل كيفاش غادي يدير؟ دونك مزيان. هاكا هادي هي التيروار الاول. دونك هنا كيكون البريسيون، هنا ليشابمون. دونك مزيان. دونك الفيران داخل. دونك ندي هذا هنايا. دونك لا بريسيون غادي تجي من هنا، غادي يدفع البيستون، غادي يدخل الفيران من هنا، غادي يكون داخل. دونك مزيان. دونك هادو كيفاش غادي ندير ليهم؟ انا ما عارفش، هادشي ما كيتحفظش صافي، ما كيتحفظش هادشي. دونك غندير هادي واحد السايم هنايا، واحد السايم هنايا. دونك فين هو غندير الفليش الفوق ولا لتحت؟ كيفاش غادي ندير له دابا هنا الفليش؟ كيفاش ندير له؟ دونك من التكسيته مثلا نجي كوموند من هنا، غيديبلاصا هذا لهنا، يجي هنا ياك. دونك يجي هنا. دونك خص هادي تكون هنايا، غيمشي لي شابمون. دونك هذا ولا يديبلاصا غادي يرجع هنايا وبريسيونا. دونك الفيران غادي يخرج. دونك غيكون هاكا. دونك هذا هو يعني كيفاش بلا ما تحتاج تحفظ الديستريبيوتور السامبول ديالو، يعني غير من البوزيسيون ديال الفيران تقدر تجبدها. دونك هنا غادي نديرو واحد ريدكتور دو فيتيس اولا ريدكتور دو ديبي. هو تيكون دونك هذا بوحدو كيتسمى اترونغلور. ملي كنزيدو معاه واحد الكلابي اونتي روتور شنو غادي يولي؟ دونك هنا غادي يولي لينا كامل كيتسمى ريدكتور. دونك هنا نديرو واحد لواحد هنايا. يعني نوريكم كيفاش
تحكم في لا فيتاس دو سورتي هي لا فيتاس دونطري. دونك هنا خصنا نزيدو واحد الكلابي اون تيرود. دونك كيفاش غادي ندير لها؟ دونك الا جات لي البريسيون من هنا، دونك بريسيون من هنا فين ولا يتحكم لي في لونطري ديال الفيران، واش هذا او لا هذا. دونك يجي من هنا، دونك البريسيون اللي كتكون هنا كتكون يعني البريسيون هنايا غترجع من هنا وغتمشي لي شابمون. دونك هذا هو اللي يتحكم ليا في لا فيتاس دونطري. دونك هنا غادي ندير هذيك الكلابي، دونك ندير هذيك الفي هنا. دونك ملي يجي لاير من هنا يبغي يمشي لي شابمون يدوز من هنايا يلقى هذه الطريق مسدوده، دونك يدوز من هذا الريكلاج اللي انا ريقلته. دونك متفقين معايا؟ دونك بالنسبه لهذه دونك كيفاش غادي نديرها؟ دونك هنا يكون العكس، دونك البريسيون جايه لي من هنا. دونك هنا ندوز مثلا البريسيون تجي من هنا، دونك ها هو دايز من هنايا داز كيلقى هاد الطريق محلوله، وهنا عاوتاني مع داك الريكلاج اللي عطيه نتايا من هنا كدوز بواحد البريسيون يعني واحد الديبي سريع. دونك كيدوز من هنا كيجي، دونك كيلقى هذا الريكلاج. دونك شنو خصو يدير؟ ملي يدوز من هنايا سوا بغيتو دابا انا باغي نتحكم في لا فيتاس دو سورتي، دونك ندير هاد الكلابي تكون كطل لهاد الجهه. دونك ملي يجي من هنا غادي يجي يلقى الطريق مسدوده، دونك يدوز من هاد الجهه هادي. دونك نتمنى الشرح يكون واضح وفهمتوا كيفاش يعني البوزيسيون ديال لي طرونغولور او لا ريدكتور دو ديبي كيفاش كنحطوه يعني في هاد في الفيران. بغينا نتحكموا في لا فيتاس دونطري او لا فيتاس دو سورتي، او لا واحد القضيه بغيت انا نتحكم في لا فيتاس دونطري لا فيتاس دو سورتي بغيت نديرها هنايا من هنا نتحكم في لا فيتاس دو سورتي. دونك هاد جوستيفي انني يعني نقلب هاد الكلابي هادي نرجعها هنايا، هنا ندير البوسه هنايا وهنا العكس عاوتاني. دونك هنا ملي يكون جاي من هنا غادي يدوز، دونك غتكون هادي ثاني العكس كطلع هاد الجهه. دونك هادشي اللي كاين الاخوان. دونك قلنا ليميتور او لا ريدكتور دو دي بي يعني الفونكسيون ديالو كي ليميتي لنا لا فيتاس. دونك ليميتاسيون دو فيتاس دو سورتي او رونتري دو فيران. دونك دابا غادي نشوفو واحد الكومبوزون تا هو مهم بزاف اللي هو ليميتور دو بريسيون. ليميتور دو بريسيون كيفاش كيخدم هاد ليميتور دو بريسيون؟ دونك على بركة الله هاد ليميتور دو بريسيون دونك نشوفو السامبول ديالو. دونك دابا البريسيون جايه لي من هنا، دونك بريسيون جايه من هنا، بريسيون جايه من هنا ياك كدوز كتجي البريسيون هنا كدوز كتدفع هاد السهم هذا كتدفعو كيولي هنا. دونك كيولي هنا رسموه ها هو كيولي هنايا. دونك اش غادي يدير؟ دونك البريسيون من هنا كتمشي للسورتي ديالي. دونك دابا انا كيفاش غادي ندير ليها كيفاش غادي يدير ليا الخدمه ديالو؟ دونك ملي كيوقع واحد سوبريسيون، ملي كيوقع واحد سوبريسيون شنو تيدير؟ ها البريسيون اللي جايه من هنا شنو تيدير؟ ملي تيوقع لك يعني واحد يعني سوبريسيون بريسيون كطلع كتولي بلو الفي شنو تيدير؟ دونك هاد ليميتور دو بريسيون خصو يجي يدير الخدمه ديالو، خصو يدير الخدمه ديالو. البريسيون كترجع من هنا كتجي كيدفع لك هاد الفلاش هادي كيدفعها هنا. دونك من هنا كيمشي للريزيرفوار، دونك كيمشي للريزيرفوار. دونك هادي هي الكوموند ديالو. هذا هو هنا كوموند بيلوتي، هنا كوموند انديريكت. دونك كنجي البريسيون من هنا كيجي هكا كيرجع، وهنا راه كتريقل هنايا ريغلاج راه هاد لي ميتور دو بريسيون راه ريغلي تا هو. دونك راه كتريقل نتا البريسيون على واش بغيتي مثلا يدير الخدمه ديالو، على واش على 7 بار ولا على 40 بار ولا حسب حتى شنو لابليكاسيون اللي خدام بها. دونك الفونكسيون ديال هاد ليميتور دو بريسيون limiter la pression dans un circuit pneumatique. Donc هنا راه كاين hydraulique. Donc un circuit pneumatique afin de protéger. هنا شنو كيبروتيجي لينا؟ كيبروتيجي لينا الكمبريسور et les composants. هنا كاينه لا بومب هيدروليك، مي هنايا يبروتيجي لنا لي كومبريسور ديالنا. عندنا كومبريسور دير، دونك لي كومبريسور دير دونك خصنا نديرو واحد ليميتور دونك ضروري، اولا كنديرو واحد بيرسوستا بريسوستا. دونك مزيان. دونك اش غادي نديرو؟ هاد ليميتور دو بريسيون كيدير لنا
protection contre les sous-pressions des équipements ديالي soit distributeur soit vérin soit اي اكسسوار خدام به. دونك الاخوان دونك هانتوما كيف ما كتشوفوا معنا هذا البريسون هنايا البريسون جايه. دونك البريسون جات كتدفع هاد لا فليش هادي دفع هادي من هنا ومن هنا كيمشي للريزيرفوار. يعني راه كيتزير هاد السهم هذا كيتزير هنا دونك كيجي الويل او لير وكيرجع. دونك لير راه ما كيرجعش للريزيرفوار. دونك الهيدروليك اللي كنخزنوه في واحد الريزيرفوار اما لير راه كيمشي غير في الجو. دونك واحد الغوماك غادنا le limiteur de pression se monte toujours en dérivation sur la sortie de la pompe. Le débit évacué par le limiteur de pression est une perte d'énergie qui se transforme en chaleur et provoque l'augmentation de la température du fluide. Le limiteur de pression fixe s'appelle aussi soupape de sécurité. Donc هاد limiteur de pression حتى نقدروا نسميوه واحد soupape de sécurité. دونك الاخوان نتمنى تكونوا استفدتوا والى اللقاء فيديو قادم ان شاء الله. وما تنساوش تبارطاجيو مع الاخوان ديالكم وما تنساوناش من صالح الدعاء ديالكم. السلام عليكم. فيديو قادم ان شاء الله.